اي حد ممكن يشوف الصورة دي يقولك لا ده فوتوشوب، اكيد مفيش حاجة في الطبيعة بالمنظر ده. احب اقولك ان في حاجة في الطبيعة كده في شمال غرب الصين اسمها جبال دانكسيا. جبال دانكسيا دي عبارة عن الوان وطبقات فوق بعض، اتكونت من 55 مليون سنة، يعني قبل ما جبال الهيمالايا ما تتكون. مساحتها حوالي 200 ميل مربع. سنة 2009 ابتدت اليونسكو انها تتعامل مع المنطقة دي على انها مركز للتراث العالمي وحولتها لبارك. تعالى بقى اقولك ايه سبب الالوان دي اساسا. ان انت في عصر الكريتيشيوس كان في بيزن في المكان ده او حوض ترسيب، ابتدت الساند والسلت ان هم يترسبوا على هيئة طبقات، والمكان ده كان فيه مياه جوفية غنية بالحديد والمعادن المختلفة النادرة. وبعد الترسيب ابتدى الحديد يخش بين الساند جرينز، يعني الحديد بقى بين جزيئات الرملة. مع وجود المية حصل حاجة اسمها لاسيفيكيشن أو سيمنتيشن، يعني الحديد في وجود المية ابتدى يبقى مادة لحمة بين الجرينات بتاعت الساند، يعني حولها لي لساند ستون، طبعا مع الضغط عليها بعديها. بعد ما خلص الترسيب على البيزن ده ابتدى يترسب بقى بره طبقات تانية خالص. بس حصل عندي تونيك ايفنت او حركة تكتونية، عندي الانديان بليت ابتدى يتحرك ناحية اليوراسيوم بليت لحد ما خبط فيه. طبعا لما يخبطوا في بعض او يحصل ما بينهم كونفرجن ده بيعمل لي زي سلاسل جبال او مجموعة من التيار. البيزن ده حصل له ابليفت مع الويزرنج والاروجن، ابتدى الطبقة اللي فوق البيزن انها تبعد، يحصل لها تعرية وتجوية وتمشي بعيد. يعني انت كده بقى عندك البيزن ده اكسبوجر للسطح او للهواء الجوي. فانت دلوقتي عندك صخر فيه حديد معرض للميه اللي هي الجوفيه، معرض للاكسجين اللي في الجو. الحديد بيبتدي ان هو يصدي، يحصل له عمليه اكسده اوكسيديشن. نيجي بقى هنا للالوان اللي احنا بنتكلم عليها. والحديد انواع، عندك مثلا الهيماتايت. الهيماتايت ده لما بيحصل له اوكسيديشن بيديك الدارك ريد او الاحمر الغامق اللي انت شايفه. عندك الليمونايت. الليمونايت ده لما بيتأكسد بيديني لون بني. عندك الكلورايت. الكلورايت ده لما بيتأكسد بيديك اخضر. عندك الايرن سلفيت او كبريتات الحديد، لما بتبتدي انها تتأكسد بتديك لون اصفر. عندك الماجنيتايت لما بيبتدي يتأكسد بيديك لون اسود. الجبال الملونة دي مش موجودة في الصين بس، عندك في بيرو، عندك في كولومبيا، عندك في شرم الشيخ. الاماكن دي برضو كلها فيها الوان، بس بتختلف من حاجة لحاجة في التكوين بتاعها. يعني الألوان اللي بتبقى موجودة في الطبيعة دي بتعتمد على حاجتين. أول حاجة المينرالوجي أو المعادن الموجودة عندك في الصخر، تاني حاجة الاستراتيجرافي. بس خلينا مقتنعين إن دايما المينرالز الموجودة في الصخور هي اللي بتدي الصخر ألوان. كده انت عرفت عن دانكسيا ماونتن أو رينبو ماونتن أو جبال قوس قزح. كل ده بيوصف الجبال الملونة دي. يا رب أكون فدتكم معلومة جديدة. متنساش تعمل سبسكرايب عشان تتفرج على الحلقات اللي فاتت وتشوف الحلقات اللي جاية. شكرا.